قردون، بغيت نسولك ولكن ما تقلقش عليا. bon. الله يسمعنا اخبار الخير. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا كنتي باغا تسوليني، شنو كنتي باغا تقولي؟ انا كنسمع. صراحة قردون، انا كنبغيك او ما كرهتش حتى انت تقولي واش كتبغيني ولا لا. شوفي، هذا السؤال حتى يخرج رمضان عاد نجاوبك عليه، ماشي دابا. علاش ما تجاوبنيش دابا؟ شنو فيها؟ ما فهمتش علاش ماشي دابا. حيت بغيت صيامي تقبل، قال لك الكذوب كينقص اجر الصيام. شباب العائله، مرحبا بكم في القناة ديالي. الا بغيتي تبقى تشوف الجديد ديالي دير abonner. غادي نتبعوا ضحك مع قريده، ما تنساش دير abonner.